بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين، فبأي مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء
وجه ربك ذو الجلال والإكرام. صدق الله